السلام عليكم. في هاد لا فيديو بغيت نبارطاجي معكم لا بروسيدور فيزا. ليتاب الاولى ديالها اللي هي نفتحوا ان كونط في فرانس فيزا. من بعد ما بارطاجيت معكم ليتاب جو سوي اكسبتي بالنسبه للناس اللي مازال ما داروش لا كونفيرماسيون مع اون اكسبتاسيون، غادي تلقاو فيديو ديتايي في لاشين ديالي. ابخي من بعد ما درت لا كونفيرماسيون درت لكم دي كابتور على الكونط كي كيولي. كان عندي الكونط هكا مكتوبه فيه هنايا votre dossier va être vérifié par l'espace campus France. هاد votre dossier va être vérifié بقات لي 1 mois ou 2 jours، وانا اشاك فوا كنفتح كنلقاها كنقول فوقاش غادي يديروا لي الفيريفيكاسيون، فوقاش تعطلوا عليا كنقول راهم تعطلوا شنو خاصني ندير. مشيت صيفط ان ميل لونيفرسيتي قالوا لي بلي ما عندهمش علاقه بلا فيش دو برينسكريبسيون، لو كامبوس فرانس هي اللي كتكلف بكل شيء. دونك كنت غادي نصيفط ان ميساج للكامبوس، مي ابري بقيت كنقول نزيد نستنى و فوالا. من بعد داروا لي الفيريفيكاسيون، درت كابتور غير باغ تليفون كيولي مكتوبه عندنا بالخضر votre dossier a été vérifié par l'espace campus France. اون فوا جاتني هاد ولات لي بالخضر، مثلا اليوم ولات لي بالخضر، غد ليه جاني ان ميساج باش ناخذ رونديفو. يعني اون فوا فيريفاو لي الدوسي يعطوني لوتوريزاسيون باش ناخذ رونديفو. كيصيفطوا لنا هذا الميساج: l'espace campus France Maroc a terminé l'instruction de votre dossier. Vous recevrez prochainement un message sur votre compte Campus France vous informant que votre dossier est finalisé et que vous êtes autorisé à prendre rendez-vous auprès de TLS Contact pour le dépôt de votre dossier consulaire. Voilà, من جاني هذا le message لقيت directement عطاوني l'autorisation هنايا. خصني نعاود نتكونيكتا. Donc autorisation pour la prise de rendez-vous TLS Contact. Ce message vous informe que votre dossier est finalisé et que vous êtes autorisé à planifier votre rendez-vous auprès du TLS Contact dont vous dépendez. Voilà, une fois يجيكم هاد le message donc خصكم تشدوا le rendez-vous ديالكم. Voilà, انا غادي نبدا معكم بليتاب الاولى. On clique sur mon compte. نعمروا les informations هنايا. انا غادي نبدل les informations حيت ديجا عمرت الفورمولير ديالي. ديروا الفيريفيكاسيون. كتختاروا لا لونغ اللي غادي تعمروا بها الفورمولير. بالنسبه للفيريفيكاسيون دو تكست ملي ما تكونش واضحه لكم تقدروا تبدلوها هنا حتى تخرج شي وحده اللي واضحه. Voilà, créer un compte. Merci d'avoir créé un compte. Votre code de vérification de courriel a été envoyé à Guilty. Donc, on va ouvrir le Gmail. Voilà, j'ai bla mal actualisé. On clique là l'email l'ouvre. Merci de confirmer votre adresse email en cliquant sur le lien suivant. غادي يعطيونا هاد لو كود هنايا نوطاو على فيريفيي. Après on clique sur mon compte. وغادي نفتحوا الايميل ديالنا. بالنسبه للمود باس هو اللي في الميساج الثاني في الميل هذا. غادي نديرو كوبيي se connecter et voilà وديروا المود باس ديالكم.
ديروا des lettres en majuscules, des points. اختاروا la question اللي بغيتو. donc voilà نختار هذه الاولى. par exemple une fois جينا هاد la page on clique sur créer une nouvelle demande ou un nouveau groupe. accéder à la demande de visa. فوالا غادي نبداو في الفورمولير ديالنا كما كتشوفوا هي étape par étape. في الاول غنبداو votre projet, après vos informations, votre dernier visa, votre séjour, vos contacts. غادي نمشيو étape par étape. lieu de résidence et de dépôt de la demande Maroc. type de visa demandé. بالنسبه اللي فيهم étoile obligatoire باش تجاوبوا عليهم. دونك عندنا هنايا في type de visa long séjour. destination principale France métropolitaine. ville de dépôt de la demande يعني كل واحد ولا ville ديالو. انا ندير وجدة par exemple. nombre de mois de séjour entre 6 mois et 1 mois. donc الناس اللي في L2 L3 donc عندنا حنايا يعني عندنا une année maximum une année. donc ما عندناش supérieur à un an. وكل عام كتجدد يعني لي بابي ديالنا كنجدوهم. votre document de voyage autorité et maîtrise Maroc. numéro de document de voyage. في le numéro de document de voyage غادي تلقاو واحد لو نيميرو في اليمين الفوق على اليمين في الجنب. هذاك هو لو نيميرو اللي تكتبوه هنا. اما لو نيميرو اللي تحت لا فوتو ديالكم هذاك غير لو كود ناسيونال ديدونتيتي ديالكم. دونك هنايا كتكتبوا اللي كيكون في الجنب. غادي نكتب نيمبورط كوا. document de voyage passeport ordinaire. date de délivrance راه عندكم مكتوبه في الباسبور. واحد غادي نكتب votre projet étude. motif principal du séjour étudiant. بالنسبه les mineurs غادي يديروا mineurs scolarisés. les stagiaires stage étudiant. donc حنايا غنديروا étudiant les étudiants bien sûr. وديروا sauvegarder باش تفوتوا l'étape اللي موراها. وتفيريفيو bien sûr les informations ديالكم. Vous avez saisi le numéro de document de voyage. Vérifiez le numéro de voyage d'Alcom après confirmer. Féminin, état civil célibataire. Donc les noms, les prénoms d'Akshi. ما كنديرش لي دوني ديالي اكزاكت كما قلت لكم. انا ديجا عمرت الفورمولير ديالي غير باش نعطيكم دي زيكزامبل. فيل دو نيسونس وجدة. ناسيوناليتي ماروكان Maroc. pays de naissance Maroc. Numéro national d'identité
vos coordonnées, adresse, كديروا l'adresse ديالكم, code postal, la ville, pays, Maroc, numéro de téléphone, adresse mail, détail de votre identité, résidez-vous dans un pays autre que celui, donc non. بالنسبه للناس اللي ما ساكنينش في البلاد اللي تزادوا فيها دونك غادي يديروا وي ويعمروا هاد لي كاز اللي هنايا. دونك الا كنتو غادي تديروا لو فواياج ديالكم مع شي واحد دونك غديروا وي وديروا لي دوني ديالو. بالنسبه للناس اللي عندهم دي مونبر د فامي في لا فرانس غادي يديروا لي دوني ديالهم. activité actuelle, étudiante. كديروا l'activité actuelle ديالكم soit étudiant soit stagiaire soit employé. donc كاينين تختاروا l'activité actuelle ديالكم ديال هذا العام. secteur d'activité, enseignement, nom de l'employeur ou de l'établissement, ميم لادريس ما عاقله ليها مزيان دونك غادي غير نعمرها باش نفوت ليطاب اللي موراها. ديجا اللي ما فيهمش اطوال دونك سي با لا بين باش نعمرهم. numéro de téléphone et l'adresse mail, les données ديال l'université اللي نتوما فيها ولا l'école. suivant. بقات لي هاد لابارتي هادي نسيتها. date de naissance, le mois et l'année. هادي تخليوها خاويه دونك nom de naissance de famille antérieure c'est différent. حنا عندنا كنيه وحده وسميه وحده دونك غادي نعمروا هاد لي كاز هادو. هادي كتبقى خاويه. هنا يديروا لا date de naissance ديالكم, pays de naissance, nationalité à la naissance. الا كانوا عندكم جوج جنسيات. دونك فوالا جيسبر نكون عمرت كاع لي كاز. Votre dernier visa, avez-vous déjà résidé plus de 3 mois consécutifs en France? Dire oui. Après, allez تعمروا les données ديالكم. Votre séjour. Date d'arrivée prévue sur le territoire français. Date d'arrivée, فهاد لا دات هادي غادي ديروا لا دات اللي درتوها في l'attestation de prise en charge. في l'attestation de prise en charge كاينه واحد لا بيريود اللي هي خاصكم تعمروها. يعني فوقاش غادي تخرجوا من هاد لو تيريتوار, فوقاش غادي تكونوا في لا فرانس. دونك من الاحسن ديروا لا ميم دات. par exemple le 20. Durée du séjour prévue en nombre de mois. 12 mois. Numéro CEF. Donc numéro CEF هو le numéro اللي كيكون عندنا في le compte pastel. كنعمر n'importe quoi باش نفوت ليطاب اللي موراها. êtes-vous boursier. الا كانت عندكم لا بورس غديروا وي ديروا لي دوني ديالكم bien sûr. voyagez avec des membres de votre famille غديروا وي وديروا لي دوني.
تقبلوليش النيميرو اف دونك غادي نخلي لا كاس خاويه اسبيرون نفوت ليطاب لي موراها. دونك فوالا vos contacts personne ou organisme d'accueil. فهاد ليطاب هادي اللي هي لا كاز 24 لا كاز 25 بزاف ديال الناس كيسولوا فهاد لا كاز هادي شنو غادي نختاروا. دونك حنا في لا كاز 24 في الفورمولير اون لين تقريبا بقات بحال الفورمولير اللي كانت من قبل. هنايا هادي هي الفورمولير اللي كانوا كيعمروها من قبل. في لا كاز 24 كيديروا لو نون ادريس كورييل تليفون en France de l'employeur الا كنتو غاديين باش تخدموا ou bien l'établissement d'accueil اللي غادي تمشيو تقراو فيها ou bien du membre de famille invitant الا كنتو غادي تمشيو عند un membre de famille ديالكم. دونك حنا غادي نقراو غادي نديروا لي دوني ديال l'établissement اللي غاديين لها. هادي في لا كاز 24. بالنسبه لا كاز 25 quelle sera votre adresse en France pendant votre séjour. فين غادي تسكنوا يعني هنا اللي غادي ديروا ليبرجمون ديالكم. هنايا عطينا في لا كاز 24 غنديروا ليتابليسمون. في لا كاز 25 عطينا مون اوتيل او lieu d'hébergement soit un hôtel soit un lieu. غادي تسبيسيفيو لو lieu اللي غادي تكونوا فيه. دونك بالنسبه للناس اللي كيديروا ريزيرفاسيون دوتيل تقدروا ديروا لي دوني ديال لوتيل اللي غادي تكونوا فيه في ديك لي دو سيمين الاولى. هنا غادي نديرو لي زانفورماسيون ديال ليكول ولا لونيفرسيتي اللي قبلاتنا. فريمون غادي ندير كتب نابورت كوا مون غير باش نفوت ليطاب اللي موراها. نيميرو دو تيليفون adresse mail ماشي obligatoire. coordonnées du contact. هنا في coordonnées du contact غادي تلقاوهم في لا بواط باستيل ديالكم في الديتاي ديال اكسبتاسيون غادي تلقاو كونتاكت وغادي تلقاو لي دوني ديالو. الا ما لقيتوهاش في الديتاي ديال اكسبتاسيون غادي تلقاوها في الديتاي ديال فورماسيون. دونك فيريفيو يعني جوج بهم لاكسبتاسيون والفورماسيون غادي تلقاو لي دوني ديال الكونتاكت غادي ديروهم هنا لو نون لو برينون اي تو. لي دوني اللي كنت عمرتهم من قبل بقاو مسجلين دونك ما بغيتش ندير لا ميم فيل. دونك فوالا لي كاز اللي ما فيهمش اتوال ما عمرتهمش. نتوما خاصكم تعمروهم الا كانوا عندكم لي زانفورماسيون. بالنسبه لا كاز 25 مون اوتيل او lieu d'hébergement غادي تدبروا لي زانفورماسيون ديال لوتيل او بيان لو lieu d'hébergement اللي غادي تكونوا فيه وتعمروهم. financement des frais de voyage. فهاد لا بارتي هادي سوا غادي ديرو بار موا ميم غادي ديرو نيميرير سوا غادي يكون عندكم الا كنتو نتوما اللي غادي ديروا الفينانسمون ديال لو فواياج ديالكم. اما الا كان واحد اخر اللي غادي يتكلف لكم بالفينانسمون دونك غاديروا بار ان اوتر غارون وغادي باغ اكزومبل ديروا ما سور ولا مون اونكل مون بير ما مير. هنا كيقولوا لنا سيزيسي لي نون اي لي برينون دو غارون. دونك غادي تزيدوا السميه ديالهم وغاديروا لو موين دو سبسيستانس tout frais financé pendant le séjour. Et voilà, le suivant.
هنا كتفيريفيو لي دوني ديالكم. غير اللي بغيت نقول لكم من الاحسن ما تزربوش و تفاليديو لا دوموند ديالكم. الاحسن تبقاو تفيريفيو، تقدروا تبدلوا لي دوني ديال لوطيل، تقدروا تبدلوا شي حاجه ولا تكونوا غالطين فيها، المهم فيريفيو مزيان. ابري ديروا البورسويفر، غادي يخرجوا لكم اس دو دوكيمون. هنا عطينا كاع لي دوكيمون اللي خاصنا نجيبوهم معانا. On clique sur cette case, poursuivre. Donc voilà, formulaire هي هادي والريسيبيسي هو هذا. صافي لا دوموند ديالكم كتكونوا كملتوها. غير بغيت نقول لكم كو او كاو درتو لا كونفيرماسيون و صافي خرجتو هاد لي دو دوكيمون و ابري لقيتو راسكم بلي غلطتو في شي انفورماسيون ولا، راه عندكم لو دروا باش تعاودوا اون اوتر فورمولير و تعاودوها بلو ميم جيميل اللي كنتو حليتو به في المره الاولى. Voilà, هنايا كيقولوا لنا j'ai fait une erreur en complétant mon formulaire de demande de visa, que faire? Vous devez en saisir un nouveau. Inutile d'effacer la première saisie ou de supprimer votre compte. Imprimez le bon formulaire et joignez-le au justificatif requis. Donc il y a لكم غير تعاودوا une autre formulaire، mais من الأحسن تفيريفيو مزيان قبل ما تفاليديو لا فورمولير ديالكم. فوالا هادشي اللي بغيت نبارطاجي معكم في هاد لا فيديو. لا بروشين فيديو غادي ندير فيها كي نديرو ناخدو ان رونديفو TLS. Donc laissez vos commentaires, abonnez-vous et partagez maximum et bon courage.